كنحبذوا هذه المشاركة المغربية بالعاصمة الفرنسية بباريس. نحن كمشاركين وكصناع تقليديين كنشكروا اولا المغرب على الحضور ديالو المكثف في هذا المعرض الدولي الفرنسي. احنا كصناع بالشراكة مع دار الصانع اللي اهتمت اولا بالجاليه المغربية. انا كصانع تقليدي، كان المهنة ديالي صانع تقليدي في مجال تقطير الزيوت. كنقطروا جميع انواع الزيوت مع تعاونيات بيوكانوي. كنمثل مدينة طنجه، وكنشكر الدولة المغربية اللي اهلتنا باش نخوضوا في هذا المعرض ونحاولوا نبينوا الصورة المغربيه. وحنا كمغاربه ديما في الحضور ديالنا كنحاولوا نبينوا المغرب في واحد الصورة اللي هي تكون جميلة وتكون راقيه. والحمد لله، انتم كتشوفوا بان الجالية كلها هي جات ساندتنا وكتعاوننا وباش يشوفوا المعرض الدولي ديال مدينة باريس بفرنسا، وشكرا.